السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد ضمن سلسلة خبز الدار الموالين الدار. اليوم إن شاء الله غنحضروا مع بعضياتنا فحال اللي كتشوفوا هنايا خبز الهامبرغر أو همبرغر بانز. وصفة سهلة بزاف، وكيف ما كتشوفوا كيجي رطب وما كيتفرتش، كيجي رائع مع الهامبرغر. إن شاء الله في آخر الفيديو غنوريكم الهامبرغر اللي عملت وكيفاش قدمته. كنتمنى إن شاء الله يعجبكم الفيديو، تجربوا هاد الوصفة هذه ونبداو إن شاء الله بالمقادير. غادي نحصلوا إن شاء الله على 8 القطع من خبز الهامبرغر من الحجم الكبير. المقادير: غنحتاجو 450 غرام ديال الدقيق الأبيض، 200 مليلتر ديال الماء يكون دافئ، غنحتاجو أيضا 50 غرام ديال السكر الأبيض، ممكن نعوضوها بجوج معالق إلى 3 المعالق كبار ديال العسل، غنحتاجو 25 غرام ديال الزبدة، غنحتاجو جوج بيضات، ملعقة كبيرة ديال الملح، وأيضا غنحتاجو جوج معالق كبار ديال الخميرة الفورية. أول خطوة غنقومو بها هي غندوبو الزبدة في الميكرو اوند. الزبدة قلنا 25 غرام، ممكن تذوبوها في كاسرونة فوق البوطة. عندي هنايا 200 مليلتر ديال الماء الدافئ، غنضيفلو هذيك 50 غرام ديال السكر وجوج معالق كبار ديال الخميرة. غادي نخلط حتى تذوب الخميرة. ملي غتذوب هذيك الزبدة غنحطها جانبا حتى تبرد واحد شوية، وغادي نضيفها الخليط ديال الخميرة والسكر والماء. غنضيف أيضا جوج ديال البيضات وغنطرب هذا الخليط هذا حتى تندمج العناصر مع بعضها البعض جيدا. في وسط القصعة أو شي بول كبير غنضيف الدقيق الأبيض اللي هو 450 غرام، غنضيف ملعقة كبيرة ديال الملح، غادي نخلط باش تندمج الملح مع الدقيق، وغنعمل واحد الحفرة في الوسط. من بعد غادي نخوي هذاك الخليط السائل اللي هو الماء، الخميرة، الزبدة، البيض والسكر، إما باستعمال سباتولا أو ملعقة خشبية أو مباشرة باليدين. غنبدا نخلط هذا الخليط هذا السائل مع الخليط ديال الدقيق والملح. هنايا أنا استعملت يدي وبقيت كنخلط الخليط ديال السوائل مع الخليط ديال الدقيق حتى حصلت على هاد العجينة هادي. كيف ما كتلاحظوا هي العجينة شوية لزجة، فكنعطيوها الخطر وكندلكوها يعني باستعمال شوية ديال الدقيق، ما نكتروش من الدقيق. بغينا العجينة تبقى رطبة باش يجيونا هاد الخبيزات هادو رطبين، فكندلكوها لمدة تقريبا واحد 7 ديال الدقائق باستعمال الدقيق حتى كنحصلوا على واحد العجينة اللي كتكون رطبة ومطاطية. غادي نشكلوها على شكل كرة، غندهنوا البول أو القدر اللي عجننا فيه بشوية ديال الزيت النباتية، وأيضا العجينة غندهنوها باش ما تنشفش. غادي نغطيوها بكيس بلاستيكي أو بلاستيك الغذائي اللي متوفر عندكم، ونغطيوها أيضا بواحد واحد المنديل ديال الخبز، غنخليوها تخمر تقريبا واحد الساعة حتى يتضاعف الحجم ديالها. من بعد مرور ساعة، ممكن تاخد أكتر أو أقل على حسب درجة حرارة الغرفة أو المطبخ ديالكم. كنقوموا بهاد الحركة هادي باش كنتخلصوا من الهواء اللي كيكون تجمع وسط العجين، وكنحطوها في سطح العمل باش نبداو في تقسيم العجين إلى قطع صغيرة اللي غتشكل لنا هاد الخبيزات هادو. كيف ما كنقول دائما أسهل طريقة للحصول على كرات متساوية الحجم بلا ما نستعملوا الميزان. أنا غنستعمل الميزان فيما بعد، ولكن إلا بغيتوا تحصلوا على كرات متساوية في الحجم بلا ما تستعملوا الميزان،
قسموا العجينة على 2 ومن بعد قسموا هذاك النصف على 2 وبقاو مستمرين حتى تحصلوا على الحجم ديال العجين اللي بغيتو. أنا هنايا غادي نوزن هاد القطع ديال العجين باش نحصل على كرات متساوية أو خبيزات متساوية. كل قطعة عملت تقريبا فيها 100 غرام ديال العجين. طبعا هاد الخطوة هادي ماشي ضرورية غير باش يعطيونا هكذا خبيزات في نفس الحجم. غنقوموا بتشكيل هاد العجينة هادي على شكل كرات ملساء بحال هاد الطريقة هادي. كنقرصوا العجينة من الفوق ومن بعد كنعملوا يدنا على شكل كأس وكنبداو نديو العجينة ونجيبوها حتى كنحصلوا على دائرة ملساء. غادي نرش سطح العمل بشوية ديال الدقيق وغناخد الكرة اللي شكلتها الأولى وغنبدا نطلقها على شكل خبيزة هكدا مسطحة، إما ممكن تستعملوا المدلك بحال هكدا أو غير بيدكم. كنطلقوها على شكل كرة ما تكونش رقيقة بزاف وفي نفس الوقت ما تكونش غليظة، هاد السمك هذا. كنحاولوا نقادو الشكل باش تبقى محافظة على شكل دائرة، وغنوضعها فوق الصينية اللي كنكون غطيتها بورق المطبخ أو بابي سولفيريزي، وكنكرر العملية بالنسبة لباقي الكرات العجين. كنستعينوا بالدقيق باش ما تلصقناش طبعا هاد العجينة هذه لزجة باش ما تلصقش فوق سطح العمل. وملي كنستعمل المدلك ما نبركوش بزاف ما نضغطوش بزاف غير شوية. إلا بانوا لنا فقاعات ديال العجين ماشي مشكلة كنحيدوهم هكذا بالإصبع ديالنا وكنحطوا الخبيزة كيف ما قلت في الصينية اللي غتدخل الفران اللي غطيناها بورق الطبخ أو بابي سولفيريزي. هنايا أنا الخبيزات كاملين حطيتهم ملاصقين مع بعضياتهم واخا يخمروا غيتلاصقوا واحد شوية ماشي مشكل. هنايا ندهن هاد الخبيزات هادو بالزبدة المذوبة، ممكن تستغناو على هاد الخطوة هذه وتدهنوهم بأصفر البيض أو أبيض البيض أو بالحليب. هي هاد الزبدة هادي كتخلي هاد الخبيزات هادو يجيو هشاش بزاف ورطبين، وأيضا كتخليهم يتحمروا بدون استعمال بيض. فغنستمر أنا في الدهن ديال هاد الخبيزات هادو كاملين بالزبدة. غندهن واحد الكيس بلاستيكي أو بلاستيك الغذائي، من الأحسن أننا نستعملو كيس بلاستيكي لأن البلاستيك الغذائي كيبقى يتلصق هكداك وكيبقى يتلصق مع بعضياتو فغادي يعذبنا. هنايا غنرش هاد الخبيزات هادو بشوية ديال الزنجلان، في الحقيقة إلا دهنتوهم بالزبدة ما تحتاجوش أنكم تستعملوا الزنجلان ما غاديش يلصق. إلا كنتو غتستعملوا الحليب أو البيض ممكن تستعملوا الحبات ديال السمسم أو الزنجلان. أنا غنستعمل هاد الخبيزات هادو مباشرة واخا هكداك طاحوا ولكن معليش كتبقى حاجة للتزيين. ومن بعد غادي نغطيه بهداك الكيس البلاستيكي اللي قطعته طبعا فتحته ودهنته بالزيت وبواحد المنديل ديال المطبخ وغنخليهم يخمروا تقريبا واحد نصف ساعة حتى يتضاعف الحجم ديالهم بحال هكذا. وغير بشوية غادي نحيد هداك الكيس البلاستيكي. الفران أنا شعلته على درجة حرارة 200، خليته يسخن مزيان قبل ما ندخل هاد الخبيزات هادو للفرن. كيف ما كتلاحظوا هما ملي خمروا تلصقوا في بعضياتهم ولكن ماشي مشكل، هذا جزء من هذاك اللوك أو المنظر ديال الخبز ديال الهامبرغر أنه كيكون ملاصقين مع بعضياتهم. خداو تقريبا واحد 20 دقيقة في الفران، شعلت لهم أنا من الفوق ومن التحت. الناس اللي عندهم الفران ديال الغاز يشعلوا لهم غير من التحت، شي بعض المرات كيطيبوا بالعافية غير من التحت وكيتحمروا ما يحتاجوش أننا نشعلوهم من الفوق. نشعلوا لهم من الفوق ولكن إلا ما تحمروش نشعلوا لهم شوية من الفوق حتى يتحمروا. ملي كنجبدوهم من الفران كنغطيوهم بواحد المنديل ونخليهم يبردوا تقريبا واحد 15 دقيقة، عاد نحيدوهم من الصينية باش ما يتفرتوش ولا ما يتعجنوش. هما ما غاديش يتفرتوا لاننا ما استعملناش الزيت غير ما يتعجنوش.
فملي نخليوهم يبردو كنقطعوهم بكل سهولة، كيف ما كتلاحظوا ما كيتفرتشوش تمامًا، كيجيو رطبين ولذاذ بزاف، وفعلًا هاد الوصفة هادي وصفة زوينة بزاف، كنتمنى أنكم تجربوها. كيف ما كتلاحظوا كيجي الخبز زوين، وكيف ما كتلاحظوا هداك الزنجلان كلّه طاح. طبعًا هاد الخبيزات هادو ممكن نخليوهم يبردوا تمامًا ونعملوهم في الكونجيلاتور أو المجمد، ومنين نبغيوهم نجبدوهم نستعملوهم من بعد ما نسخنوهم في الفران طبعًا. كنتمنى إن شاء الله هاد الفيديو هذا يكون عجبكم واستفدتوا منه. أنا إن شاء الله دابا غنوريكم الشكل ديالو ملي حضرت بهم واحد الهامبرغر. كنقول لكم شهية طيبة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.